السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناة بورص فوركس ماروك. اليوم إن شاء الله الموعد الأسبوعي ديالنا ديال التحليل الأسبوعي لمؤشر بورصة الدار البيضاء المازي بوغ لا سومين إن شاء الله ديال 8 فيفريي. غادي نمشيو لي غراف ديالنا كوم دابيتود، بي غادي نديرو التحليل عاوتاني نشوفو بارابور اشنو كنا قلنا السيمانه اللي فات، ونشوفو دابا لا سيتوياسيون وشنو هو اللي نقدروا نتسناو في الاناليز ان شاء الله ديال المازي بور هاد لا سيمين. واش غادي تكون سيمين بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ نشوفو المؤشرات ديالنا التقنيه كوم لي زانديكاتور ديالنا واش كيعطيونا شي حاجه ايجابيه ولا سلبيه. اوكي. جاني سؤال علاش غادي نديرو التحليل ديال المازي، علاش غنعرفوا واش اوني في طوندونس هوسيار بيسيار ولا شي حاجه. هادي ضروري باننا الا كنا غندخلو في شي دي تريد الون دي بوزيسيون لونغ ولا داكشي غادي نشريو دي زاكسيون، فخصنا نعرفوا واش المارشي اون جينيرال واش فين بوزيسيون كاين اللي لنا حتى هو في طوندونس هوسيار ولا بيسيار. الا كنا غادي نشريو ما خصناش نشريو ملي يكون المارشي في طوندونس بيسيار، لاننا تنمشيو كونتر التيار العام ديال المارشي، الاتجاه العام ديال المارشي. فهذا علاش كنديرو التحليل ان تي بو ديال المازي باش نشوفوا شنو هما الا جاونا دوطخ اوبورتونيتي ان شاء الله ديال باش نشريو، فاش نقولوا واش حنا فين بوزيسيون مزيانه ولا لا، واش حنا غاديين مع التيار في الاتجاه العام ديال التيار ولا غاديين في الاتجاه المعاكس ديال التيار. اوكي، هذه هي الضروره ديال التحليل ديال المازي. في دوطخ بيي ملي كاينين دي كنقدر نشريو ونتاجروا في لي زانديس. مالوروزمون المازي ما نقدرش نشريو، يمكن نشريو في اوروبا وداكشي ماشي في المغرب. جي تروفي دي اي تي اف اون اوروب كي اللي هما تياخذوا الميروار ديال المازي، يعني يمكن لنا نشريهم ونبيعهم في اوروبا. مي بور لانستون ان شاء الله غادي نديرو التحليل باش نعرفوا الاتجاه العام ديال السوق فين غادي، واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، والمومنتوم واش كاين شي مومنتوم بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك لهذا الاسبوع هذا الاسبوع اللي داز تريدينا في هذاك الرانج اللي واحد الرانج صغيور ما بين 11592 و 11779، يعني حلينا توشينا لو با ديالو توشينا لو ماكسيموم ديالو. هاد لو ماكسيموم ديالو الا شفناه هاد لا لين هادي فهو ستين ريزيستانس في الويكلي اللي معروفه كاينه ديجا، يعني كنا عارفين غادي بروبابلمون اون فا ساريتي لا ان المارشي غيلقى ان ريزيستانس. دونك كاينه واحد هنا عاوتاني، كاين عندنا عاوتاني هنا، كاين عاوتاني هنا. دونك سي ان نيفو اللي هو كان اتوندي، كنا نتسناو بانه يقدر نوقفوا فيه، يعني بزاف المرات وقفنا فيه. دونك هذا يعني كاين ان المارشي جاو في واحد دار اون بتيت بوز وكيتسنى كنا نتسناو نشوفوا واش غادي تكون ان اوس ولا. دونك سي تري امبورطون هذا لو نيفو هذا الا هرسناه فهذا سينيال تري تري بوزيتيف بين المارشي اون جينيرال، لان سي ان ريزيستانس ا لون تيرم وكاينه بليزيور فوا اون لا رياجي معاها في الماضي ودابا. دونك يعني السيمانه هذه خصنا نكونوا محتياطين بزاف، الا كنا غادي نشريو دي زاكسيون خصنا ناخذوا احتياط بزاف. اوكي، واخا المارشي اون جينيرال ا لون تيرم il est toujours en tendance haussière, les moyennes mobiles à Makinin. La moyenne mobile de 100, il est flat, comme on dit. Il est plate. ما طالعش الفوق. يعني المارشي لو سنتيمون ديالو مازال ما كاينش بانه اون جينيرال تري بوزيتيف. يلاه تنرجعوا داكشي اللي ضيعنا في الكوفيد ومازال ما رجعناش كلشي، يعني ما وصلناش دابا ل 78.6% هنا. هاد لا لين هادي هاد لي كولور هادو ديال الغوتراسمون فيبوناتشي مازال ما فتناش، كنتريديو دابا ما بين 61.8 و 78.6. دونك ما وصلناش ل 100% دو غوتراسمون. Ça veut dire que مازال الطريق صعيب شي شويه. كنشوفوا هنايا كاين عندنا بليزيور شوز، توجور هذيك لوبليك لون تيرم اللي كاينه هنايا، توجور هاد لا ريزيستانس ici، puis l'autre objectif اللي كاين هنايا فهو تا هو une résistance très très solide.
il a نشوفوا tout ce qui est indicateur MACD très positif ما كنشوفوش واش كاين شي divergence négative. اللهم في l'histogramme il y a une petite divergence négative غادي نرسمها هنايا نشوفوها تبان لينا comme ça. OK. في الماكدي في الار اس اي je veux dire مازال on est overbought comme on dit position sur acheté comme on dit mais il y a une petite tendance mais c'est pas très majeur. OK. Donc لو نيجاتيف اللي كاين في الويكلي هو اننا في واحد الرانج صغيره واننا عندنا ان ريزيستانس كبيره هنايا كنتسناو دونك المارشي واش غادي يهرس هاد لا ريزيستانس ولا لا. دونك اللي باغي نشريو دي بوزيسيون فحذاري هنايا خصنا نشوفوا واش المارشي غيعاود اون جينيرال لان كما قلت لا لي زاكسيون اون جينيرال لا ماجوريتي ماشي كلهم تيتبعوا الاتجاه العام ديال المارشي. دونك هذا في الويكلي. غادي نمشيو الديلي ونشوفوا ان تي بو كيفاش كنا دونك حنا تنشوفوا هاد الرانج دخلنا درنا اون كاسور ايسي في لو 25 جانفيي تريدينا كوم سا سالينا لا سيمين هادي رجعنا لو 1 فيفري رجعنا وتوشينا هاد درنا روتراسمون في لا ريزيستانس القديمه اللي ولات سيبور. هذا اكزامبل ديال ان ريزيستانس اللي كتولي سيبور ابري لا كاسور. من بعد تريدينا ان بو بلوس او جوسكا وصلنا وقفنا اكزاكتومون في 11794.45 اللي تنشوفوا هنايا ودرنا اون بتيت بوجي ديزون تري نيجاتيف ان بتي بو. سالينا لا سيمين اون جورني اون بيس مي مازال ما هودناش للرانج مازال عندنا هنا نقدروا نشوفوا في اينار ونشوفوا ان بتي بو كيفاش درنا. اوكي دابا الا شفنا هنايا اوني في هاد لو بتيت moi je vois lundi si on casse le niveau de lundi on va le mettre un peu plus rouge plus ok si on casse le niveau de lundi نشوفوا هنا مزيان تيبان لينا هنا مزيان surtout هنا. ok si on casse ici voici sûr 11592 هي le target le prochain. donc il a بغينا نشريو probablement on peut regarder ce niveau là. par contre قبل ما نشريو خصنا نديرو الواجبات ديالنا ونقراو نشوفو un petit peu nos indicateurs شنو تيقولوا لينا ونشوفو un petit peu nos indicateurs. هادي في الساعة غادي نمشيو للديلي. اوكي هادو تراسيتهم un petit peu juste قبل ما ندير الفيديو. دونك لا شفنا هنايا ماكدي عندنا une divergence négative. le prix تيدير pas le prix mais le MASI تيدير des niveaux plus haut mais le MACD ما تيديرش des niveaux plus haut. donc عندنا une divergence négative qui probablement signale que il y a un momentum négatif, on va faire des retracements. La même chose pour le RSI 14, la même chose. Donc les deux indicateurs ديالنا تيعطونا بانه كاين une divergence négative, bearish divergence, et ça se peut qu'il y ait un retracement. donc c'est pour ça que j'ai dit قبيله قلت في الويكلي حذاري نتسناو نشوفوا المارشي شنو غيدير لكن غادي نشريو. دونك ما نشريوش اوتوماتيكمون قال لنا شفنا بان نشريو خصنا نشريو اي اكسيون لا التجاري ولا بنك ولا دوك الشركات الكبار اللي هما تيكونوا تقريبا بحال المازي فما نشروش بالضروره في هذا الاسبوع هذا نشوفوا كيفاش غيدير المارشي عاد ندخلوا في المارشي انا افيك ان اشا. دونك هادو دي شوز ا ريغاردي. دونك le scénario le plus probable ان المارشي ديال Casablanca si on casse lundi هاد النيفو هذا on va descendre à 11589 c'est sûr. 11000 c'est un niveau qu'on l'a déjà testé une fois et probablement on va continuer à jouer ici vu la divergence négative اللي كاينه. donc
حاجه اخرى هنا تنشوفوا عندنا واحد لوبليك هنا طالعه، هذه حتى هي تقدر تكون ساسبو، ما نقدرش نقول بانها غادي تكون، مي تقدر تكون ان اوبليك اللي تقدر تسيبورتي لو بري في المستقبل. اون اوتر اوبليك غادي نديسينيها حتى هي. دونك كلشي هاد لي سيناريو كلهم بروبابل. هذه حتى هي سي لا بلي بروش. دونك بروبابمون الا درنا ان روتراسمون فان هاد لوبليك هادي تقدر تسيبورتي البري. اوكي، غادي نسوفغارديوها باش تبقى عندنا. دونك les traders à court terme pour هاد الويكاند، هاد لا سيمين اللي جايه ان شاء الله خصهم يكونوا يديروا شويه الاحتياط وما يدخلوش دي بوزيسيون بالزربه حتى يشوفوا المارشي اون جينيرال اشنو غيدير. ابار الا كانت شي سينيال تري بوزيتيف في لي زاكسيون اللي غادي يشري. اوكي، دونك هذا جينيرالمون لو سونتيمون ديالي ديال المازي بور لا سيمين ديال لو 8 فيفري. دونك en général un peu de précaution ونتسناو ونشوفوا المارشي واش غيروتراسي ولا لا. اوكي، واخيرا وليس اخيرا كوموندي نوبلي با دو فوز انسكرير، تقيدوا في هذه القناه باش تاخذوا الجديد وصلكم الجديد ان شاء الله ملي تيخرج. ولايك ديالكم سافا انكوراجي يوتيوب حتى هي باش تسوجيري هاد لاشين القناه للناس اخرين وتعمل الفائده ان شاء الله. وهذا هو الهدف والمراد ديالي من هذه القناه. وشكرا لكم وبون تريدين ان شاء الله.